بسم الله وعلى بركة الله نكمل الكور ديالنا ديال الاتوميستيك على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. دونك هذه هي الحصة الثالثة بالنسبة للشابتر 3 موديل كوانتيك. الوغ اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. اجي ندير واحد الرابيل بالنسبة للحصة الفايتة. الحصة الفايتة استنتجنا اهم حاجة وهما السكوش، يعني لو اوربيتال اتوميك. دونك هذوك السكوش هما في كيكون البروبابيليتي الاحتمال الكبير انه يكونوا الالكترونات تما. شي راه شرحناه، اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفو مزيان. الوغ الا جينا نمثلو، ندير واحد التمثيل بسيط بالنسبه لاطوم. عندها النوايو وعندها لي كوش الاولى، لي كوش الجوجه، لي كوش الثالثه اكسيتيرا. هادو كيتسموا لي كوش كا ال ام اكسيتيرا. مزيان، او كنسميوهم نيفو انرجيتيك ان ايكال واحد، ان ايكال جوج، ان ايكال ثلاثة. هادشي راه شفناه مزيان. اشنو استنتجنا في الحصه الفايته؟ قلنا ان كل كوش راه وسطها واحد السكوش. شكون هي هاد السكوش؟ نقدروا نمثلوها حنا بهادي. يعني لا كوش الاولى غتكون فيها واحد السكوش وحده. شكون هي هاد السكوش وحده؟ هي اس. علاش وحده؟ لان حنايا قلنا ان ان كتساوي لنا واحد، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات نديرو العلاقه ديال جوج ان او كاري. دونك هادشي راه تذكير. دونك غنعوض انا لا كوش ان ايكال ان بواحد واحد او كاري، يعني واحد في جوج هي جوج، يعني عندها جوج الكترونات. وكنعرفوا ان الاوربيتال اس كيهز لنا جوج الكترونات. دونك هذا فيه اوربيتال اس واحد. دونك هاد السكوش اس كيهز لنا جوج الكترونات. ما يقدرش يكون عندنا اكثر من كوش هنايا اللي سكوش اخرين. مزيان، نمشيو لاكوش نيميرو 2. لاكوش نيميرو ان ايكال 2 يعني النيفو انرجيتيك 2. نعوضو هنا جوج، يعني ان ايكال جوج، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات شحال هي؟ جوج او كاري هي 4 في جوج هي 8 ديال الالكترونات. يعني هاد النيفو جوج كيهز لنا 8 ديال الالكترونات. يعني شحال من اوربيتال فيه اس او كاري وفيه بي 6، يعني فيه اس و بي، يعني فيه اس هي اس وفيه بي ها بي. مزيان، حيث ان بي كيكون عندها الانرجي اكثر من اس. مزيان، علاش؟ لانها عندها بزاف ديال الالكترونات. واش نشوفوا غادي نستنتجو من بعد. ركز معايا مزيان. الا مشينا ان ايكال 3 لا ميم تكنيك، ام ايكال 3 نلقاو ثلاثه لي كوش، نلقاو اس ونلقاو بي ونلقاو لا كوش اشنو كوش. هذا تمثيل بسيط غير باش نفهمو. ونلقاو الكوش الاخرى وهي لا كوش دي. لا ميم شوز عاوتاني نلقاو اس و بي و دي و اف. مزيان. الوغ اما اس الرسم ديالو راه باين، راه غير هذا غير باش نمثلو، راه درنا في الحصه الفايته كيفاش كيكون سفير اكسيتيرا. شي راه شرحناه مزيان. انا الا جيت قلت لك اعطيني لا كونفيغوراسيون الكترونيك، هي اللي غادي نستنتجو في هاد الشابيتر هذا، في هاد لا فيديو هذا. دونك غادي نستنتجو لا كونفيغوراسيون الكترونيك، هي التوزيع الالكتروني بالنسبه لواحد لاطوم. يعني نشدو انا واحد لاطوم اكس، غندير لها التوزيع الالكتروني ديالها. يعني اكزومبل نشد انا الاكسجين شحال عنده من الالكترون؟ عنده 8. هاد 8 الالكترونات فين غادي يكونوا؟ غتقول لي سهله. غادي نجيو للاول، الا كوش الاولى كتهز جوج، لان كنبداو من الاولى، يعني كتهز لنا جوج. ها هما جوج الكترونات ياك. كنمشيو لاكوش اللي فوقها، شحال تهزنا هاد اس جوج، يعني جوج زائد جوج 4. شحال غادي يبقاو لنا 4 الكترونات. مازال عندنا بي في هاد لاكوش جوج، غتهز لنا 4. علاش؟ لان هاد بي كتهز شحال قلنا بي كتهز 10. راه عقلتو علاش شي استنتجنا؟ قلنا اس لو ماكسيموم جوج، بي 6 عفوا، بي 6 ماشي 10، 6 و دي هي اللي 10 و اف هي 14. يعني هادو بحال قلتي واحد السكوش. شحال من الالكترون؟ لو ماكسيموم ديال الالكترونات اللي كتهز هنا هي جوج، وهادي 6 وهادي 10 وهادي 14. مزيان، ويقدروا يهزوا قل من هادو. المهم لو ماكسيموم، حنا كنهضروا على ماكسيموم. اكزومبل هادي بالنسبه لبي، دونك هاد بي هادي شحال هزات لنا 4، ولكن هي تقدر تهز اكثر من 4، تهز لنا 6. دونك حنا وزعنا الالكترونات ديالنا. كيفاش وزعنا الالكترونات ديالنا؟ كتجي للبروف وتكتب له ها اس الاولى، دونك في النيفو واحد غنسميوها واحد اس. دونك ها هي واحد اس كتهز لنا جوج الكترونات. الاخرى كاينه اس، ولكن راه جوج اس في النيفو جوج، يعني جوج اس 2. الاخرى عاوتاني كاينه في النيفو جوج، يعني جوج
سميتها بي، شحال هزا لنا 4. دونك هذه هي كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك، يعني التوزيع الالكترونات. مزيان. الو كيفاش طرح هذا السؤال، علاش كتبنا هذا الترتيب؟ هذا السؤال الاول. ثاني حاجه، علاش ما حطيناش هنا اف وحطيتي بي اكسيتيرا؟ علاش حطيتي جوج هنا وما حطيتيش 3؟ هادشي كامل غادي نجاوبوا عليه، وغادي نشوفوا واحد الحاجه سميتها لا كاز كوانتيك. حيت كنقولوا لا كاز كوانتيك التمثيل، لا ريبريزونطاسيون ديال لا كاز كوانتيك، كنجيو هادو وكنمثلوهم بلي كاز، لان قلنا كل اوربيتال كيمثل لنا كاز. عندك اس راه فيه اوربيتال واحد، دونك هاد اس راه فيه اوربيتال واحد. ها هو شحال فيه من الكترون؟ فيه جوج، واحد طالع واحد نازل. هادشي شرحناه في الحصه الفايته. دونك هذا نسميه واحد اس او كاري. دونك هذا حتى هو عنده اوربيتال واحد. ها هو اس كيتكون من كاز وحده، يعني غادي يكون عنده واحد طالع واحد نازل، جوج الكترونات كنمثلوهم واحد طالع واحد ناقص. حيت قلنا ان الالكترونات ما يمكنش يكونوا في لا ميم سونس، لان الشحنه ديالهم سالبه. دونك باش انهم يكونوا في نفس لاكاز باش انهم ما يوقع لهمش واحد التنافر، خاصو يكون الاتجاه ديالهم معاكس. وهنايا جوج اس او كاري. بالنسبه لبي، شحال فيها من اوربيتال؟ فيها شحال فيها فونكسيون اوند؟ راه استنتجناها 3. مزيان، يعني فيها 3 لي كاز. ها هما 3 لي كاز، لا كاز الاولى والجوجه والثالثه. مزيان. دونك غادي نمثلوهم. شحال فيها من الكترون؟ 4. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4. مزيان. دونك هذه شنو كتسمى جوج بي. مزيان، أس 4. مزيان. التساؤل اللي كنطرحو، علاش انا درت هذا التوزيع؟ علاش ما جيتش وهذا الالكترون حيدته هنايا وجبتو لهنايا؟ هادشي كامل نجاوبو عليه في هاد الحصه. مزيان. الو علاش درنا هاد الكتابه اكسيتيرا؟ هادشي كامل ان شاء الله غادي نجاوبو عليه في هذا. دونك هذا كيتسمى دونك ريبريزونطاسيون بالنسبه لا كاز كوانتيك. كيتسمى كاز كوانتيك، يعني خاص تكتبوا هاد الكتابه هادي. وهادشي كامل غادي نشوفوه في هاد الحصه. دابا شفنا دابا شفنا بحال قلتي واحد النبذه على داكشي اللي غادي نشوفو في هاد الحصه هادي. مزيان. دابا نمحيو وشوفوا القواعد كيفاش استنتجوا لنا هاد الكتابات، والقواعد اللي كيأثروا هاد الكتابه اللي كتسمى لنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك. غنبداو باول برانسيب عندنا. البرانسيب الاول اوتوماتيكمون راه كنا عارفين هو البرانسيب دو ستابيليتي. نقراو ونشرحوه. دون لا ايتا فوندامونتال لو الكترون اوكيبي لو نيفو دو بلو باز انرجي. يعني اش؟ يعني ان الالكترون كيمشي لنا اصغر نيفو انرجيتيك كيتحط فيه هو، حتى كيلقاه عامر عاد كيمشي لي فوقو اكسيتيرا. دونك هاد الفكره اللي خاصها تكون، واصلا هادشي راه شفناه في الحصص الفايتين. دونك غادي نشرحوه مزيان. دونك دو بلو باز انرجيتيك دو مانيير assurer à l'atome de le maximum de stabilité. يعني باش ان لاتوم تكون ستابل، يعني باش تكون اكثر استقرارا. صافي. مزيان. يعني اش؟ يعني ان الالكترون كيمشي لاقل انرجي ممكنه ليه هو. مزيان. الو غادي نمثلوها. عندنا نويو. اش كنا كنقولوا؟ راه كنا كنشوفوا في موديل دوبور. اصلا غير في موديل دوبور راه شفناه. مزيان. قلنا ان ذرات الهيدروجين، داك الالكترون في ذرات الهيدروجين فين كيكون؟ راه ما قلناش في النيفو جوج ولا 3 ولا 4، لا، قلنا ان داك الالكترون في ذرات الهيدروجين كيكون في النيفو 1. مزيان. حيت كنسخنوه كيوقع له واحد الاهاجه. اش كيدير هذا الالكترون؟ كينقز من نيفو 1 لنيفو 2 ولا نيفو 3. نقولوا حنا نقزنا نيفو 3، جا الالكترون هنايا. مزيان. يعني ولات لاطوم بحال هكا. هاد لاطوم شنو كتكون ما مستقراش، يعني ما كتكونش ستابل، ماشي مستقره. باش انها ترجع الاستقرار ديالها خاص الالكترون يرجع لبلاصتو. مزيان. دونك حيت كيرجع لبلاصتو كيطلق لنا واحد لي سبيكتر. دونك هادشي شرحناه، وحيت كيرجع لبلاصتو كتولي لاطوم اكثر استقرار. مزيان. دونك هذا هو البرانسيب ديالنا. باش لاطوم انها تكون مستقره خاصها تكون كتعمرنا لي زيلكترونات كيتعمروا من النيفو التحتاني للنيفو الفوقاني. يعني الا كان عندنا واحد لاطوم عندها واحد لاطوم اكس،
عندها الالكترونات اكزومبل 4، نقولوا 4 ديال الالكترونات. غادي تجي نتايا باش تمثلو ما تحط لي جوج الكترونات في هنايا، كتبدا ب بلو باز انرجيتيك يعني اللي عنده اقل انرجي ممكنه، فهما كيعمروا، عاد كتمشي اللي فوقها وكتعمر جوج اخرين. سي تري بيان. دونك هذه هي البرانسيب دو ستابيليتي. مزيان، هذه بسيطه بزاف شرحناها. الوغ نمحيوها. الوغ سي تري بيان. الوغ دابا غادي نشوفو ريغل دو بولي شنو كتقول. كتقول كي il n'y a pas possible que deux électrons en même état quantique NLMS. يعني ما يمكنش نلقاو بالنسبه لواحد جوج الكترونات نلقاو عندهم نفس الايتا كوانتيك بربعه. ما يمكنش، خاص ضروري واحد فيهم يكون كيختلف او موان، بعدا خاصو تكون اما اس كتختلف اما ام اكسيتيرا. اجي ندير واحد الرابيل الحصه اللي فاتت. شنو قلنا في النيفو 1 ان ايكال 1 عندنا ان ايكال 1 شحال لو ماكسيموم ديال الالكترونات كيكون عندنا جوج ان او كاري، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات في ان ايكال 1 هي جوج الكترونات. سي تري بيان. الوغ قلنا اننا نقدروا نحددوا ال و ام و ان. ال شكون هي؟ قلنا ان ال كتكون ديما محصوره ما بين ان موان زيرو و زيرو. مزيان، في الحاله في ان ايكال ان نعوضوا ان، يعني ال محصوره ما بين اش؟ ما بين صفر و صفر. هادشي شرحناه في الحصه اللي فاتت. دونك هنا ال تكون عندها قيمه وحده هي صفر. مزيان، دابا بغينا نحددو ام. دونك ام وهي كتكون عندها واحد لا غولاسيون ما بين ال، لان قلنا ان ال كاين وسط ام وسط ان و ام كاين وسط ال. دونك ال عندها واحد غولاسيون كتعطينا ال و موان ال. مزيان، عندنا صفر يعني صفر على صفر. دونك ام في هاد الحاله تعطينا قيمه وحده هي صفر. مزيان، اشنو غادي شكلنا هنايا؟ غادي شكلنا واحد البسي كتكون من واحد صفر صفر واحد صفر صفر. وباش كنا كنمثلوها بان كاز. سي تري بيان. لا نيفو 1 كيقدر يهز لنا جوج الكترونات ماكسيموم. دونك الكترون غادي يكون طالع للفوق و الكترون غيكون نازل لتحت. مزيان، الا بغيت نجبد الاحداثيات ديال هاد الالكترون اللي طالع للفوق، هو احداثيات ديالو هما 4. الاحداثيات الاول هو 1 0 0، ها هي 1 0 0 ياك. 1 بالنسبه لان، 0 بالنسبه لال و ام وبالنسبه لاس سبين. دونك نومبر كوانتيك سبين. دونك هو طالع للفوق، يعني بلس 1 على جوج، يعني بلس 1 على جوج. غنجيو لهاد الالكترون اخر، شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا احداثيات 4. الاحداثيات ديال هاد لاكاز هو 1 0 0. وبالنسبه للالكترون نازل تحت، بما انه نازل تحت غيكون موان 1 على جوج. دونك هاد لي زيلكترونات امبوسيبل يكون عندهم لا ميم ايتا كوانتيك، يعني ما يمكنش ان يكون عنده هاد الربعه ايتا كوانتيك متشابهين. عندنا هاد الالكترونات واحد طالع واحد ناز، دونك كيختلفوا باش في سبين، يعني عنده هذا بلس 1 على جوج وهنا موان 1 على جوج. دونك امبوسيبل تلقى جوج الكترونات متشابهين في جميع ايتا كوانتيك. دونك هذا هو لا ريغل دو باولي سي سامبلومون. يعني انا الا جيت هاد الالكترون هذا اللي نازل تحت وطلعتو لفوق هكا ورديت هادي بلس، دونك هاد الكتابه خاطئه، ما يمكنش، خاصو يكون نازل تحت. مزيان، نكملو نفترضو ان ايكال جوج. يلا ركز معايا، الى ان ايكال جوج شحال غادي يكون عندنا في ماكسيموم؟ جوج او كاري 4 4 بجوج هي 8 ديال الالكترونات لو ماكسيموم. ان هنايا غادي يولي عندنا جوج محصوره ما بين جوج ناقص 1 يعني 1. دونك ال شحال عنده من قيمه؟ عنده القيمه 0 و 1، يعني ال غادي يكون عنده جوج قيم. القيمه الاولى هي 0 والقيمه الثانيه هي 1. سي تري بيان. الوغ في الحاله فاش غادي يعطينا 0 غنعوضو هنايا 0 0، يعني ام غادي يكون 0. في هذه الحاله غادي يكون ام 0. وفي هذه الحاله ام شحال غادي يكون؟ حيت غادي يكون ال كيساوي لنا 1، غادي يعطينا 1 وناقص 1. دونك غتعطي ام محصوره ما بين اش؟ ما بين 1 وناقص 1. يعني شحال من عنصر عندنا؟ 1 ناقص 1 0 و1، يعني 3. هادشي شرحنا في الحصه الفايته. 1 0 1. سي تري بيان. يعني هذا شنو غادي شكلنا واحد البسي وحده. ها هي بسي وحده مناش كتكون؟ من جوج صفر صفر. جوج
صفر صفر. اشنو غتكون لنا؟ واحد لاكاز. سي تري بيان. لا ميم شوز هادي يعطينا شحال؟ هاد ام هو اللي كيحدد لينا عدد ديال عدد لي بسي اللي غادي يكونوا عندك ثلاثه. دونك غادي يكونوا عندنا ثلاثه د لي كاز. دونك ولكن دونك غادي يكون عندنا هنا ثلاثه د لي كاز. ها هما بسي بسي بسي. دونك غادي يكون عندهم جوج واحد جوج واحد جوج واحد جوج واحد جوج واحد جوج واحد، ولكن كيختلفوا في حاجه وحده هي ام، يعني ناقص واحد صفر واحد. سي تري بيان. كنبدلوه باش بكاز فيه ثلاثه. واحد ها ثلاثه. مزيان. كل كاز هو كيتسمى بسي. مزيان. الوغ هذا كنسميوه بي جوج بي، وهذا جوج اس. علاش جوج؟ لانه كاين في النيفو جوج. علاش اس؟ لانه كاز وحده كنسميو اس. ثلاثه د لي كاز كنسميوها بي، خمسه د لي كاز دي، سبعه د لي كاز اف اكسيتيرا. دونك هادشي شرحناه في الحصه الفايته. انا حيت نجي نمثل لي زيليكترونات غنمثل واحد طالع واحد نازل، واحد طالع واحد نازل، واحد طالع واحد نازل، واحد طالع واحد نازل. امبوسيبل شي الكترون في هاد الالكترونات كاملين متشابهين. الا هزيت اكزومبل هذا غادي نلقى عنده هذا مع هذا فاش كيختلفوا في هاد نفس لي كاز، واحد طالع واحد نازل، كيختلفوا في اس، يعني كيختلفوا في اس. وإلا جبت انا هذا اللي طالع، هذا اللي طالع اش من احداثيات عنده جوج واحد واحد ناقص واحد ناقص واحد وطالع، يعني بلوس 1 سور 2. هذا اللي عاوتاني طالع بحالو ولكن كاين في الكاز الاخرى. اش الاحداثيات اللي عنده جوج واحد وشنو والصفر ها هي والصفر واش وطالع بلوس 1 سور 2. فاش كيختلفوا هاد الجوج؟ كيختلفوا ضروري فاش كيختلفوا ضروري في ام كما كنشوفوا. مزيان. دونك نتمنى انكم فهمتوا هاد الحاله هادي. دونك هادشي كيتحفظ علاش؟ لانه كيتحط في لي كيستيون دو كور. كيعطيني البرانسيپ دو ستابيليتي، يعطيني لي ريغل دو بولي اكسيتيرا. سي تري بيان. الوغ دابا نمشيو لثالث حاجه وهي لا ريغل دو كليشكوفسكي. اش كتقول لنا لا ريغل دو كليشكوفسكي؟ كتقول لي انرجي اسوسيي ا ان ايتا ان ال اي اون فونكسيون كرواسونت دو ان بلس ال. يعني اش؟ يعني انا باش حيت نجي نرتب اشنو كندير ان بلس ال ودونك وكنمشي كرواسونت، يعني اللي عنده ان بلس ال صغيره هو اللي كنحطو الاول. اكزومبل تبع معايا، نجيو لهنايا. عندنا هنا هذا سميتو واحد اس، ها هو واحد اس. الوغ بغيت نرتب انا هادو واحد اس مع جوج اس مع جوج بي. مزيان. واحد اس اشنو عنده ان بلس ال. هاهي واحد اس، هاهي واحد اس. اشنو عنده ال بلس ان. مزيان. واحد اس ان ديالو هي واحد و ال هي صفر. واحد زائد صفر واحد. مزيان. غنشوفو جوج اس. سي تري بيان. هي ال بلس ان. اشنو كتساوي لنا؟ ها هي في الراه ال هي، دونك كنهضروا على صفر راه بالنسبه لجوج اس، يعني صفر بلس ان هي جوج، يعني شحال تساوي لنا جوج. هذا كيعني اش؟ كيعني ان الانرجي ديال هاد جوج اس كبيره على الانرجي ديال واحد اس حسب لا ريغل دو كليشكوفسكي. يعني اش؟ يعني غادي نجي نحط واحد على اس فانها صغر من جوج على اس في الانرجي. يعني اش؟ حيت نجي انا ندير لا كونفيغوراسيون الكترونيك ضروري تكون واحد على اس عاد وراها جوج اس. مزيان. ها هي. سي تري بيان. غنكملوا. يلا تبع معايا. اخر واحد هو عندنا هنايا، يعني جوج بي شحال عنده في ال؟ عنده في ال واحد ياك، وعنده في ان شحال؟ جوج، يعني كلشي شحال؟ ثلاثة. يعني دونك ثلاثة كبر عليهم كاملين، يعني هذا جوج بي كبر من عليهم، دونك غنحطو جوج بي في الترتيب هنايا. سي تري بيان. هذا هو غير كليشكوفسكي. ولكن في الحاله بور اون ميم فالور دو ان بلس 1، يعني الا كان عندهم نفس لا فالور ان بلس 1، يعني حسبنا ولقينا ثلاثة هنا كنمشيو لاش؟ الانرجي اون فونكسيون كرواسون دو ان، كنمشيو لان ديالهم. غنعطيو واحد بيتيت اكزومبل باش اننا نفهموا هاد لو بوين هادي مزيان. الوغ نعطي اكزومبل بحال 3 بي. ها هي 3 بي واش 3 بي و 4 اس. مزيان. الوغ 3 بي و 4 اس غادي يكون عندهم ان بلس ال وهنا ان بلس ال. الوغ 3 بي شكون هي ان ديالو؟ هي 3 بلس، وحيت كنهضروا على بي راه ديما كنهضروا على واحد صافي. ال كتساوي واحد، دونك ال كتساوي لنا واحد. مزيان. ديما حيت عندنا بي كتكون عندنا ال كتساوي لنا واحد. مزيان. الوغ بالنسبه لهذا اشنو عندنا ان هي 4
وديما حيت كنهضروا على اس راه كنهضروا على صفر. راه شي شرحناه، قلنا اس كيمثلنا صفر، بي كيمثلنا واحد، دي كيمثلنا واحد، دي كيمثلنا جوج، اف كيمثلنا ربعة، ثلاثة عفوا. يعني هادو راه ال ديالهم. دونك اس في ال ديالو راه صفر، دونك ها هي اس عوضنا بصفر، بي واحد. دونك هادشي كيكون محفوظ، شي شفناه في الحصة الفايتة. دونك غادي نجي انا نلقى ربعة، اشنو غادي ندير في هاد الحاله؟ دونك غادي نمشي الا كان لو مي فالور ان بلس ان، نمشي لصحاب ان اللي عنده ان كبيره هو اللي غادي يكون كرواسونت، يعني اللي عنده ان صغيره هو الاول، عاد اللي عنده كبيره هو في الترتيب. دونك هنايا شكون اللي عنده ان كبيره؟ هو هذا. دونك غادي تكون عندنا 3 بي اصغر من 4 اس، يعني في الترتيب شنو غتكون؟ غتكون 3 بي عاد 4 اس. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد لا ريغل دي كلوشكوفسكي. غتقول لي واحد السؤال او الزد، الا كانت عندنا اكزومبل زد اللي واحد العنصر اكس كيما كان عنده نومبر دو الكترون تقريبا كتساوي نقولوا حنايا 60 الكترون، واش انايا بقى ديما انا بقى نحسب هادي مع هادي ونقارن بيناتهم باش انا نعرف الترتيب باش نحط لا كونفيغاسيون كوديك؟ لا، كاينه واحد القضيه، ها هي هاد الكتابه هادي كتسهل عليك بزاف د الحوايج. غادي نكتبوها وغتسهل علينا كيفاش اننا نكتبوا لا كونفيغاسيون الكترونيك ديالنا بالترتيب ديالها اكسيتيرا. مزيان. اما هادشي اللي شرحنا دابا، هادشي غير باش انك تفهم مناش جات هاد الترتيب، مناش جا الترتيب. مزيان. دابا نشوفوا كيفاش غنرتبوا. يلا تبع معايا. نيفو ايكال 1، عندنا نيفو 1، عندنا نيفو ايكال 2، عندنا نيفو ايكال 3، نيفو ايكال 4، نيفو ايكال 5، نيفو ايكال 6 و 7. سي تري بيان. الوغ ركز معايا. نيفو ايكال 1 لو ماكسيموم ديال الالكترونات شحال؟ جوج يعني غادي يكون عندنا غير واحد اس، يعني اس كيهزو ماكسيموم جوج، ما يمكنش عندنا يكون عندنا سكوش اخرين. مزيان. النيفو جوج شحال عنده من سكوش؟ عندك دونك غدير ان جوج ان او كاري، يعني تعطيني 8 الالكترونات، يعني غادي يكون واحد اس عفوا جوج اس. علاش جوج؟ لان كنهضروا على نيفو جوج اس و جوج بي. علاش؟ لان بي كتهز 6 زائد جوج 8. سي تري بيان. لا ميم شوز نفس لا تكنيك غادي نلقاو هنا عندنا جوج اس و عفوا 3، لان هنا 3 اس 3 بي و 3 دي. صافي، لان عندنا 10 هنا وعندنا هنايا 8، دونك غتعطينا 18. وحيت نجيو لهنا 3 او كاري هي 6 6 هي 18. سي تري بيان. دونك غنكملوا الترتيب عاوتاني. هنا 4 اس. صافي راكم فهمتوا لا تكنيك. 4 بي 4 دي وهنا 4 اف. مزيان. هنايا من التحت هنايا كنمشيو عاوتاني. دونك شو معايا؟ دونك هنا كنحبسو في اف، حيت قلنا راه كاين جي وكذا، ولكن هنا في البروغرام ديالنا كنحبسو لحد اف. دونك هنا لا ميم شوز. صافي كتعاود 5 اس 4 اس عفوا 5 اس 5 بي 5 دي 5 اف. هاد 5 اف غنديرها بكولور اخر، لان غادي نمشي انا تناقصي، لان ما غاديش نخدم انا قاعد 5 اف يعني انت حطها، ما كاينش مشكل. يقدر يكون عندكم شي عنصر كبير بزاف اللي تخدمها. المهم دونك كملوا. دونك دابا 6 اس 6 بي. دونك نكملوا. دونك 6 دي و 6 اف. سي تري بيان. دونك عاوتاني هنا 6 بي 6 دي 6 اف. سي تري بيان. الو غير حنا حيت كنحبسو في النيفو ان ايكال 7، داكشي علاش حبسنا هنا ان ايكال 7. دونك هنا 7 اس. سي تري بيان. اما راه كاين ان ايكال 8 اكسيتيرا، وكتكمل هذا وكتكمل نفس لا تكنيك اللي غادي نخدم دابا. ها حنايا في البروغرام عندنا هذا، داكشي علاش ما كيكتب لكمش البروف هذا الكتاب هذا اللي بالحمر ما كيكتبوش. كتجي انت بالاسهم كدير هكا، هذا مشى هذا مشى. شوف دونك هذا كيمشي مع هذا، دونك هاد جوج كيمشيو بحال هكا، دونك هادو كيمشيو هكا، دونك كنمشي بحال هكا هكا وهكا. دونك حنا كتبنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالنا. ها هو الترتيب. الا جينا نشوفوا ها هو. دونك هذا كيمثلنا لينيرجي. دونك من الانرجي اللي عنده صغيره حتى الكبيره. واحد اس راه عنده انرجي صغيره على
جوج اس عنده انرجي صغيره على جوج بي عنده صغيره على 3 اس عنده صغيره على 3 بي عنده صغيره على 4 اس عنده صغيره على 3 دي عنده صغيره من 4 بي عنده صغيره من 5 اس اكسيتيرا، وكيمشي هاد الترتيب صافي. دونك انا حيت غنجي نرتبهم غادي يكون عندنا الكتابه بحال هكا: 1 اس، 2 اس، 2 بي، 3 دي اكسيتيرا حتى 7 اس. مزيان. دونك هادشي اللي كنشوفو لينيرجي مزيان. لا الصالحه هادي باش كنكتبوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك. اكزومبل اللي درنا بحال الاكسجين. اكسجين شحال عنده الاكسجين قلنا عنده 8 لي زيليكترونات. كنبداو من هنايا عنده ها واحد اس. شحال كيهزو ماكسيموم؟ جوج. اشنو ورا واحد اس؟ كاين جوج اس، جوج. اشنو ورا هذا؟ عنده جوج بي. رصا عندك هنا 8، 2 زائد 2 4 الكترونات. 8 ناقص 4 يعني بقاو لنا 4 الكترونات. دونك هاد بي اللي هزنا غير 4، ماشي نحطو 6. قلنا حنا ما يفوتش 6 ولكن يقدر يزقل من 6. دونك هنايا هذه هي لا كونفيغوراسيون ديال الاكسجين. دونك اكزومبل الو نديرو اف او. عنده شحال بالالكترون؟ اف او عنده تقريبا 26 الكترون. دونك غادي نمشيو هادي 26 الكترون يعطينا واحد على اس 2 جوج اس 2. وحنا كنحسبوا لي زيليكترونات بي 6. دونك 6 وجوج 6 و4 هي 10 مازال. دونك بقات لنا 16 الكترون. ورا بي ها هي كنمشيو هكا 3 اس جوج مزيان. ورا 3 كاينه 3 بي. دونك 3 بي ورا 3 بي كاينه 4 اس. ورا 4 اس شنو كاينه؟ 3 دي. اجي صبر نحبسو هنايا. دونك هذا كيهزو ماكسيموم 6 وهذا كيهز 2. اجي نحسبو. دونك عندك 6 وجوج 10. 6 وجوج 10 هي 20. دونك هذا دي كيقدر يهز لنا 10، ولكن حنايا بغينا 26. دونك عندنا 20. 26 ناقص 20 دونك 6. دونك هذا يهز لنا 6. سي تري بيان. دونك هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال اف او. دونك نتمنى انكم فهمتوا لا ريغل دي كليفشكوفسكي. دابا غادي نشوفوا، ركز معايا، لا ريغل دو هوند. اشنو كيقول لنا هوند؟ شي سامبلومون حاجه بسيطه. كيقول لك انه اكزومبل الكربون ها هو كربون 6. اشنو عنده الكربون 6؟ الا جينا نشوفوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو عنده 6 الكترونات. يعني يكون عنده واحد اس فيه جوج اس فيه جوج يعني 4. شحال بقاو لنا جوج. شكون اللي يتمثلوا في بي يعني جوج بي جوج. دونك ها هي 6. هذه نقدروا نمثلوها على شكل على شكل كاس كوانتيك. لي كاس كوانتيك. دونك هذه نمثلوها على كاس كوانتيك. ها هي كاس كوانتيك الاولى اللي نسميوها واحد اس او كاري. لا كاس كوانتيك الجوجه وهي اللي نسميوها جوج اس او كاري. ولا كاس كوانتيك الثالثه اللي كتكون من 3 د لي كاس ها هما. دونك هذه اشنو كتسمى؟ جوج بي au carré. C'est très bien. Est-ce qu'on a la règle de Hond? Dans une orbitale atomique de même niveau énergétique, le électron occupe le maximum orbital ayant le même nombre quantique secondaire L. ركز معايا. شكون هو النومبر كوانتيك سيكوندير L؟ هو اللي كيحدد لنا هذا L ايكال 0، هذا L ايكال 0، هذا L ايكال 1. دونك هذا ال ايكال 1 يعني عندهم لا ميم. دونك هاد جوج ما غاديش تلقاو مشاكل فيهم. هادو باش نعمروهم كنعمرو الكترون واحد طالع واحد نازل. ها الكاز الاولى لان كنمشيو بكاز. ها الكاز الثانيه كنمشيو عفوا ماشي بكاز كنمشيو ال يعني كنمشيو بالنومبر كوانتيك سيكوندير بالنومبر كوانتيك سيكوندير. دونك هذا نومبر كوانتيك سيكوندير نمشيو للاخر. ها واحد نازل وواحد طالع. دونك هنايا في هاد الحاله شحال بقاو لنا؟ عندنا 4 ديال الالكترونات. 4. دونك اصلا عندنا شحال؟ 4. عندك هنا 6 كربون 6 وي. دونك غادي يبقاو لنا 2 الكترونات اللي شايطين. يصيطوا لنا 2 الكترونات. دابا هنايا اشنو عندنا؟ نقدر انا نجي نحط الكترون طالع هكا والكترون نازل هكا. مزيان. كاين اللي غادي يجي يكتب لنا بحال هذا الشكل. هذيك طالع نازل. هذه ما عندناش مشاكل. طالع نازل. ويجي في هذه يكتب لنا اشنو هذه الكترون هنايا والكترون هنايا. مزيان. اش كيقول لنا لا ريغل دو هوند في هذا لو بوين هذا؟
كيقول لك في هذا لو بوين انه في لا ميم نومبر كوانتيك سيكوندير، يعني لا ميم نومبر كوانتيك هو هذا نومبر سيكوندير. اشنو كنديرو؟ تبع معايا، قال لك دون ان اوربيتال اتوميك دو ميم نيفو انرجيتيك لو الكترون اوكيبي لو ماكسيموم اوربيتال. يعني لي زيكترونات كيحاولوا انهم يعمروا لنا لو ماكسيموم اوربيتال، يعني لو ماكسيموم لي كاز. مزيان، يعني اكزومبل عندنا واحد لا كاز هكا مزيان. دونك نقولوا حنايا غادي نفرقوا عليها ثلاثه لي زيكترونات. اشنو كيدير؟ كيحاول انه يعمرنا لو ماكسيموم اوربيتال، يعني غادي يجي يعمر الاول طالع هكا والجوج طالع هكا والثالث طالع هكا، يعني كيحاول انه يعمر لو ماكسيموم ديال لي كاس كوانتيك. مزيان. الوغ هذه في حاله كان ثلاثه، في حاله كان جوج. اشنو غادي يدير؟ غادي يعمرنا لاكاز الاولى عاد لاكاز جوج، من بعد عاد الا كان عندنا ثلاثه غادي يعمر لاكاز. دونك هاد الكتابه خاطئه. مزيان. الوغ نكملوا. اشنو قال لك؟ من بعد ما كيعمر لنا لي كاز كاملين، دونك اكزومبل نقولوا عندنا 5 لي زيكترونات بغينا نفرقوهم في هاد لاكاز هادي. اشنو كيقول لك هنايا؟ كيقول لك افون دو لو كومبليتي بار اون دوزيام الكترون دو سبين، يعني كيزيد يكمل لينا على دوزيام الكترون دو سبين كيبقى نازل تحت هكا. القضيه ديال لي سبين يعني خاصو يكون مزيان. عندنا 5 يعني غادي يعمرهم هكا. سي تري بيان. دونك لا ريغل دو روند سهله. لا ريغل دو روند هو انني كنمشي بالتعمر. يعني ليكزومبل الا كان عندي جوج الكترونات غادي نبدا هذا الاول عاد هذا الجوج، هذه كتابه صحيحه. عندي 3 نزيد الثالث هكا، عندي 4 نزيد الرابع نازل تحت لانهم يكونوا في ميم سونس، عندي 5 يكون نازل تحت، عندي 6 غادي يكون نازل تحت اكسيتيرا. دونك هكا كتسمى لا ريغل دو. الوغ شنو كيعني هذا؟ كيعني ان لا بروميير بوسيبل هاد لا دوزيام بوسيبل، هاد لا دوزيام بوسيبل هادي اللي كتبتها انايا لتحت هي لي بلو ستابل. هادشي اللي كيقولنا لا ريغل دو روند. كيقولك ان هاد دوزيام بوسيبل اللي درت انايا هي اكثر استقرارا من هاد البوسيبل الاولى، يعني هذه هي اللي صحيحه هذه خطا. دونك باش نردوها صحيحه غادي نفرقوا لي الكترونات ديالو، الالكترون الاول هنا والالكترون الجوج هنايا. سي تري بيان. الله نمحيو هذا. دونك هذه كتابه صحيحه. هذا الشيء اللي قلنا ريغل دو روند. دونك خاصك تحط القواعد عندك في الدماغ مزيان. الوغ حنا سالينا دابا غادي نشوفو دونك خامس حاجه وهي سامبليفيكاسيون دو اكريتور دو لا ستركتور الكترونيك. الوغ يعني غادي يكون عندنا اكزومبل واحد زد كيساوي 60 ولا نقولوا 65 الكترون. دونك واش انايا غادي نجي نبقى نكتب هادو ونكتب هادو هنا؟ كاين واحد الطريقه اللي كتبسط لينا هذاك الستركتور الكترونيك. لا ستريك حيت كتسمى ستركتور الكترونيك راه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك، راه بحال صافي. مزيان. هاد القضيه هذه ضروري اننا كنخدموا واحد الحاجه سميتها لي غاز غار. سي كوا سا لي غاز غار؟ لي غاز غار هما لي غاز اللي مستقرين، يعني هما لي زاتوم اللي مستقرين، يعني اللي ما كيبغيوش كاع انهم يديروا واحد ليزون شيميك بيناتهم. تبع معايا ركز على المحي هذا. دونك في الطابلو بيريوديك غتلقاو واحد الجدول التالي. دونك الطابلو بيريوديك غتلقاو واحد الجدول التالي. تكون الطابلو داير بحال هكا هكا وهكا تقريبا صافي. دونك هذا الصف التالي هذا هو اللي كيكون فيه لي غاز غار. هادو هما كيتسموا لي غاز غار. اشنو معنى ديال لي غاز غار؟ كيكونوا مستقرين، يعني هاد لاطوم ما كيديروا والو. اشنو علاه؟ لان هاد لي زاتوم الاخرين هادو كاملين اشنو كيحاولوا يديروا في الحياه اليوميه ديالهم؟ كيحاولوا انه يرتبطوا بيناتهم باش يكون عندهم نفس الالكترونات اللي عند هادو باش يكونوا مستقرين صافي. يعني لي زاتوم اللي كاين بحال الهيدروجين بحال الكربون اكسيتيرا، اي عنصر كاين هنايا في الطابلو بيريوديك كيحاول انه يدير ليزون بين اما براسو اما بنفسه اما بواحد بحالو اما بشي واحد اخر. المهم انه يولي بحال هاد لي غاز. وهادو هما اللي مستقرين، هادو هما لي زاتوم اللي مستقرين ما كيديروا والو في الحياه، كيبقاو واقفين. سي تري بيان. الوغ نمحيو ونكملوا الكور ديالنا. هاد لي غاز خاصهم يتحفظوا ويتحفظ عدد لي زيليكترونات ديالهم، هادو خاصك تخشيهم في دماغك مزيان.
الوغ غنبداو باللي غاز غاغ الاول وهو الهيليوم. الهيليوم اش عنده شحال من الكترون؟ جوج الكترونات صافي حفظها. هذا غاز غاغ يعني اي اتوم قل منه كتبغي تولي بحالو ولا اكثر منه كتبغي تحيد الالكترونات باش تولي بحالو. دونك عندها شحال من الكترون؟ عندها جوج. يعني الكتابه لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها او ما يسمى بلا ستركتور الكترونيك عندها واحد اس او كاري. مزيان. غنمشيو للعنصر الثاني. العنصر الثاني وهو النيون. النيون عنده 10 د لي الكترونات. 10 د لي الكترونات الكتابه ديالو سهله، كتبدا من واحد اس 2 حتى لاخر حاجه هو جوج بي اس بي او 6. يعني كاملين كيساويو 6. يعني حيت كنقولوا انهم مستقرين راه عامرين كاملين، يعني ان دوك لي كاز عامرين، ما كاينش شي الكترون سيليباتير، كلشي عامر، ما كاينش شي واحد زعما شي كاز خاويه ولا شي حاجه. دونك كلشي كيكون عامر. بي او 6 يعني بي هزات لنا لو ماكسيموم ديال الالكترونات ديالها. يعني انت خاصك تعقل ان النيون كيسالي بجوج بي او 6، ان الارغون حتى هو عنده 18 الكترون. باش كيسالي؟ دونك لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو سهله، من واحد اس او كاري حتى ل 3 بي او 6. 3 لا ميم شوز. كريبتون عنده 36 الكترون. خاصك تكون عارف شحال من الكترون عنده. 36 خاصك تحفظ. باش كيسالي؟ كيساوي ب 4 بي او 6. كزينون لا ميم شوز كيسالي ب 5 بي او 6 ولكن عنده 54 الكترون. الغاديون دونك عنده 86 الكترون. باش كيساوي؟ باش كيسالي ب 6 بي او 6. دونك هادو باش كيساليو خاصك تحفظهم، لان نحتاجوهم باش اننا ندير واحد سامبليفيكاسيون دي ايكريتور دو لا ستركتور الكترونيك. مزيان. راه كيقدر يقول لك اون فون، يقدر يقول لك في الامتحان كتب لي ستركتور لا ستركتور وي هذيك كتب لي لا ستركتور الكترونيك او لا كونفيغوراسيون الكترونيك اون فونكسيون دو غاز غار، بدلات لي غاز. دونك خاصك تكتب له هاد لا تكنيك اللي غادي نوريك سهله بزاف. غادي نهزو عنصر اكزومبل بحال دونك كيما كان نفترضوا اف عنده شحال قلنا؟ 23 26 وي 26 الكترون. مزيان. حيت نجي انا نمثلو دونك غادي يجي واحد غادي يقولك 26 الكترون. دونك غادي نديرو الطريقه اللي عندنا، لا تكنيك اللي عندنا الفايته. غادي ندير واحد اس، جوج اس، جوج بي، 3 اس، 3 بي و 3 دي. ياك حبسنا حدا دي. دونك هنايا جوج وهنايا 6، هنا جوج وهنايا 6. دونك شوفوا واحد اس، جوج اس، جوج بي، 3 اس، 3 اس، 3 بي، 4 اس، 4 اس، 4 اس. عاد وراها 3 دي. سي تري بيان. داكشي كنشوف جوج وهنا شحال غتبقى؟ دونك جوج مع 6 10 مع 10 هي 20. دونك غتبقى لنا 6 هنايا. سي تري بيان. هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك. انايا اش غندير؟ عندي 26. عارف لي كاز غاغ هنايا. غادي نشوف شكون هو اقرب غاز غاغ ليه وكبير عليه. كبير عليه وقريب ليه. شكون اللي كبير عليه وقريب ليه؟ غتقول لي الارغون، عفوا الكريبتون، لان الارغون عفوا العكس. غنشوفوا اللي قريب عليه، اللي قريب عليه وصغير منه. قريب ليه وصغير منه. شكون اللي قريب ليه وصغير منه؟ الا مشينا للكريبتون نلقاو 36 كبر منه. لا ما نخدموش. اللي صغير منه قريب. الارغون 18 صغير منه، هو اقرب واحد هو الارغون. دونك غادي نجي انا لهنايا غادي ندير هكا الارغون. مزيان. الارغون حنا كنعرفوا شحال عنده من الكترون. عنده 18. يعني غادي نقصوا 18 الكترون. سي تري بيان. شحال غادي يبقى لنا من الالكترون؟ حيت غنقصوا الارغون 18 غادي يبقى لنا 8 ديال لي الكترونات. عفوا ماشي 8. شحال غادي يبقى؟ دونك واحد. دونك غادي يبقاو 6 ياك 6 دابا شحال غادي يبقاو هنايا؟ 6 8 ديال الالكترونات. وي 8 ديال الالكترونات. 8 حيت غنديرو هنايا 8 زائد 8 دونك غتعطينا 26. سي تري بيان. 8 ديال الالكترونات. الوغ 8 ديال الالكترونات. دونك هنايا شحال شاطنا؟ 8 ديال الالكترونات. حنا شنو كنعرفوا ان الارغون كيسالي باش ب 3 بي على 6. ها هي 3 بي على 6. يعني لا كونفيغوراسيون ديال الارغون راه هي هادي راه هي الارغون. سي تري بيان. وكنشدو هادشي اللي بقى كنعوضو.
دونك هادي راه 4 ما نساوهاش. دونك بقات لنا يعني كنكتب 4 اس او كاري 3 دي و 6. وهذه هي لا كونفيغوراسيون اون فونكسيون ديال اش، ديال لي غاز غار. ها هي الكتابه كي كتكتب مزيان. وهنا كنحطوا عدد لي زيكترونات اللي عندنا 18 لي زيكترون بالنسبه للارغون. يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الوغ نحاولوا نهزوا الكترون اخر. الوغ نقولوا زد كما كان، نقولوا واحد العنصر اكس عنده في الالكترونات، نديروا شي عدد كبير عنده في الالكترونات اكزومبل عنده 50 الكترون. عنده 50 الكترون مزيان. عنده 50 الكترون. انا نورمالمون كنمشي لاقل واحد، يعني كنشوفوا واحد لا غاز غار اللي كبير على هذا وقريب ليه. دونك كنشوفوا اللي كبير على هذا وقريب ليه. دونك شكون اللي كبير على 50؟ هي 54 وقريبه ليه. لا، اللي قل منه قريب ليه، عفوا اللي قل منه العكس، اللي قل منه قريب ليه. دونك هو 36. دونك نحاولوا ناخذ شي عنصر اخر هنا نكتبوا بزاف. دونك ناخذ اكزومبل بحال 57 مزيان. الوغ 57 غنشوفوا شي واحد اللي قل منه قريب ليه. شكون اللي قل منه قريب ليه؟ هو الكزينون. غادي انت تكتب اون ديريكتومون الكزينون بلا ما تعد براسك. ها هو عفوا الكزينون. وي شحال عنده من الكترون هذا الكزينون؟ عنده 54. غادي نشد انا 57 نقص منها 54 يبقاو جوج الكترونات. حنا الكزينون عارفين باش كيسالي ب 5 بي و 6. غنمشي انا الرسم ديالي غنشوف 5 بي فين راه، ها هي 5 بي باش كتسالي يعني عمرات. غنمشيو نكتبوا وراها اشنو وراها 6 بي. 6 بي شحال تهزنا؟ جوج الكترونات. ها حنا كتبنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالنا ببساطه بكل سهوله صافي مزيان. الوغ اكزومبل اخر، يجي واحد يكتب لك اكزومبل 35 الكترون. 35 الكترون غادي يقولك سهله. غادي نشوفوا حنا لي غاز غار اللي كبر منه وقريب اللي قل منه. ناخذو 38 باش ما نطولوش. الا خدمنا 37 غادي يكون بزاف ديال الالكترونات شايطين. الوغ اكزومبل غناخذو الكريبتون. الوغ يعني هاد اكس هذا شنو عنده؟ دونك شنو شفنا 38. غنشوفوا اقرب غاز غار وقل منه. اقرب غاز غار وقل من هذا من 38 هو 36 الكريبتون. غتجي تكتب لي الكريبتون، غتكتب لي 36 وتكمل 36. شحال عندنا؟ 36 ناقص 36. الوغ عندنا هنايا 6 7 8 جوج الكترونات شاطو. الوغ حنا كنعرفوا ان الكريبتون مالو كيسالي ب 4 بي و 6. فين راه 4 بي و 6؟ ها هي 4 بي و 6. دونك وراها كاين 5 اس، يعني نكتب 5 اس. شحال شاط لنا جوج، ها هما جوج. سي تري بيان. الوغ لا تكنيك بسيطه بزاف، وهذا هو كيتسمى سامبليفيكاسيون دي اكريتير، يعني ان بسطنا الكتابه ديالنا. الوغ نمحيو ونكملوا. دابا نشوفوا لو كونفيغوراسيون ريال، لان كاين واحد الحالات اللي كتكون عندنا واخا نكتبوا هذه الكتابه بالترتيب كتكون كتابه خاطئه. وهاد الحالات فوقاش؟ ركز معايا باش تفهم فوقاش. هاد الحالات كتوقع بالنسبه للدي اوربيتال دي. اوربيتال دي شحال عنده من كاس؟ عنده 5. كنعرفوا الدي لو ماكسيموم ديال الالكترونات اللي كيهز هو 10. شحال عنده 5 د لي كاس. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. الوغ فوقاش كيكون الالكترون؟ فوقاش كتكون لاطوم ستابل؟ الا كان هاد الدي هذا مالو، غير ركز معايا. فوقاش كيكون ستابل؟ استقرار كيكون ستابل في 3 د الحالات. كيكون ستابل هذا في 3 د الحالات. غنجي نكتبهم هنا 3 د الحالات. الحاله الاولى حيت كيكون ساتوري. حيت كنقولوا ساتوري يعني انه مشبع، يعني انه عامر كامل. فوقاش كيكون ستابل؟ حنا نكتبوها ستابل حيت كيكون ساتوري. اول حاجه حيت كيكون ساتوري يعني الساتوري يعني عامر كامل، يعني لي زيليكترونات هنايا كلشي عامر. هنا كنقولوا ان هادي هذا مالو مستقر كما شفنا في لي غاز غار. ديما اخر حاجه عندهم، اخر اوربيتال عندهم بلان، ديما ساتوري مشبع مزيان. فوقاش
الحالة الثانية فوقاش كيكون أكثر استقرارا إلا كان دومي ساتوري. دومي ساتوري نكتبوها في الحالة فاش كيكون دومي ساتوري. كيفاش دومي ساتوري؟ يعني لي كاز كاملين مالهم عامرين ولكن واحد الالكترون سيليباتير. حيت كنقولوا سيليباتير يعني كيكون بوحدو هكاك. يعني فاش كتكون دي مالها 5 مزيان. وفوقاش كيكون اخيرا حيت كيكون فيد. الوغ خاوي يعني حيت كيكون عندنا لاكاز خاويه. اكزومبل هاد لي كاز اللي ورا هادو في لي غاز راه خاويين دونك كتكون ستابل صافي. يعني حيت كتكون فيد يعني دي ايكال 0. يعني 3 الحالات فاش كيكون عندنا ستابيليتي يعني فوقاش كيكون ستابل. هنا كنجي واحد الكتابه كتسمى انومالي. حيت كنقولوا انومالي يعني اش؟ يعني انها في الحقيقه ما كايناش. في الحقيقه ما كايناش يعني ان الكتابه خاطئه. سي تري بيان. الوغ نختاروا هاد جوج حالات. تبع معايا نديروا الكور بعدا عاد نديروا لي زيكزومبل. هاد جوج حالات كيكونوا على هاد الشكل هذا. الوغ الحاله الاولى وهي كتكون عندنا ان دونك هاد لابارتي هادي كتبان وي عندك ان. الحاله الاولى حيت كتكون على هاد الكتابه ان اس او كاري عامل على ان ناقص 1 دي أس 4. مزيان حيت كيكون عندي دي أس 4. اشنو هنايا كنحاول انني هاد دي أس 4 ماشي ستابل. فوقاش كيكون ستابل؟ الا كان عنده 5 الالكترونات. كيجي هاد الالكترون هذا اشنو كيدير؟ كينتقل لهنايا باش يولي ستابل مستقر. و اس كيكون عنده الكترون واحد يعني كيكون عنده ان الكترون. حيت كيكون عنده ان الكترون يعني راه دومي ساتوري حتى هو مستقر. يعني تكون عندنا اس 1 عامل على ان ناقص 1 دي أس اش دونك 4 غتولي دي أس 5. وهذه هي الكتابة الصحيحة. هذه كتابة خاطئة وهذه كتوقع واخا تكتب هكا تكتب هذا الترتيب غطيح في هذه الكتابة في هذه اللوكا هذه. ثاني لوكا دونك نتوما عندك دوكا سي سامبلومون كتضبطهم ما كتعاودش تغلط. الوغ ثاني حالة وهي فاش كيكون عندنا ان اس او كاري عامل على ان ناقص 1 على دي أس 9. مزيان. لا ميم تكنيك. هذا خاصو الكترون باش يولي ستابل باش يولي 10 باش يولي ساتوري. يعني كيهز الكترون من هنايا وكيديه لهنايا دونك يولي ان اس 1 كيولي عندنا ان ناقص 1 دي أس اش أس 10. هاد الكتابه هادو بجوج اللي كيتسماو انومالي. نكتبوهم هنايا يعني انومالي غير طبيعيه بحال قلتي غير طبيعيه انومالي. دونك وهذه هي كتابه غيال حقيقيه كتسمى غيال صافي الشباب. ها هي غيال كونفيغوراسيون غيال. الوغ غنعطيو واحد لي زيكزومبل باش نفهمو مزيان. ليكزومبل الاول وهو حيت كيكون عندني الكويفر سي يو. الكويفر شحال فيه من الكترون؟ فيه 29 الكترون. فيه 29 الكترون. سي تري بيان. اشنو كنديرو؟ كنمشيو للسامبليفيكاسيون دو كريتير باش ما نطولوش. كنشوفو 29 شكون هو اللي قريب منه وقل منه. دونك هو 18 هو اللي قل منه وقريب منه هو الارغون. كنجي نحط الارغون ها هي الارغون ها هي 18. نخدم لا تكنيك ديالنا. الوغ باش كيساوي الارغون كيساوي ب 3 بي و 6. فين راه 3 بي و 6؟ غنجيو هنايا ها هي 3 بي ها هي 3 بي سلام من هنايا. دونك حنايا نكملو يعني 4 اس ها هي 4 اس او كاري. دونك كتهزنا جوج الكترونات دونك عندنا 18 يعني 29 نقصو منها 18 دونك كتعطينا 11 ياك بعدا. ياك وي تعطي واحد هنا و 11 دونك 11 الالكترون اللي شاط. دونك ها جوج مشاو ها هي دونك نكملو غتبقى لنا 3 دي كتهز 10 دونك كتهز لنا 9 صافي لان 11 الالكترون اللي شاطون. ها 9 زائد 2 هي 11. هاد الكتابه انومالي غير طبيعيه. تكتب لها البروف هكا غادي يشطب لك عليها. اشنو خاصك دير؟ خاصك دير ما يسمى ب لا كونفيغوراسيون غيال. لا كونفيغوراسيون غيال يعني اننا هاد الالكترون كيسلفوا لهذا كيعطيه لهذا.
كي هذا الالكترون هنا كيولي يجي لعندنا هنايا. دونك كيولي عندنا الارغون 18 4 اس 1 3 دي 10. مزيان، تبع معايا وركز معايا مزيان. الوغ 4 اس 1 و 3 دي 10 هي دونك في هذه الحاله درنا هاد لوكا الثانيه، هاد لوكا الثانيه اللي وقعت لنا هنايا. ها هي عندها اس 2 وعندها دي 10 وهزينا الكترون سلفناه. دونك هذا ولا ساتوري، هذا ولا دومي ساتوري، يعني ولات لنا اكثر استقرارا، اكثر استقرارا. وهاد الكتابه هادي كنزيدو نقادوها. علاش؟ لان خاصو يكون هذا مرتب. دونك شكون اللي كبيره 3 ولا 4؟ 3، يعني كنرتبهم. هادي كنزيدو نرتبوها، يعني كتزيد ترتب، يعني كيولي الكويفر 20 اشنو عنده الارغون. مزيان، عنده شحال الارغون 18 ياك. وغادي نرتبهم، غتولي دي 3 دي اس 10 و4 اس اس 1. كترتبهم، ضروري الترتيب. سي تري بيان. دونك هذه هي الكتابه الصحيحه ديالنا بالنسبه للكويفر. سي تري بيان. الوغ نعطيو اكزومبل اخر بالنسبه للوكا الثانيه. اللوكا الثانيه دونك هادو حالات كيوقعوا لنا حيت كنبقاو نخدموا. دونك ضروري اننا نعرفوا لا كونفيغاسيون غير ديالها. الوغ الحاله الثانيه وهي في الكروم. الكروم سي ال. الكروم كنعرفوا ان شحال عنده من الالكترون، عنده 24 الكترون. لا ميم شوز، اقرب واحد عنده هو الارغون. الارغون عنده 18. مزيان. دونك شنو غادي تكتب لنا؟ غادي تكتب لنا على شكل. دونك فاش كيسالي هاد الارغون كيسالي في 3 بي و 6 هنايا، يعني تعطينا 4 اس. دونك هنايا 4 اس ياك و 3 دي و 3 دي. مزيان. دونك كتكون اس عامره بجوج، وبالنسبه لدي عامره باش ب5. 5 6 7. وي 7 زائد 18 24. سي بيان. دونك هذه هي الكتابه ديالنا. اشنو كيوقع هنايا؟ لا هذه راه 25. حنا راه 24، يعني تكون هنايا شحال؟ 4. هنا 4. وي 4 زائد جوج 6. 6 زائد 18 24. وي هذه هي كتابه صحيحه. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو عندنا دي عندها 4 لي الكترونات. 4 يعني باش انها تولي دومي ساتوري خاصها الكترون. كتهزو من هاد الاس كيعطيه الكترون، كيولي الكتابه الحقيقيه ديالو هي الارغون ياك. كتولي 4 اس 1 دومي ساتوري و 3 دي اس 5. مزيان. اشنو كنزيدو الترتيب ديالو. دونك يعني الكريبتون الكتابه الحقيقيه ديالو اللي خاصك تكتب انت في الامتحان هي اكزاكتومون الارغون ياك 18 الكترون. كنرتبو هادو 3 دي اس 5 4 اس اس 1. مزيان. حتى هنا كلشي صحيح. صافي حنا شفنا جوج حالات. مزيان. نمحيو هادشي ونتمنى انكم فهمتوه. نزيدو حاله اخرى. اكزومبل الا كان الزد، حنا نقولوا الزد كتساوي 48، يعني عدد الالكترونات نومبر دو الكترون دو واحد العنصر اكس، عنده 48. عنده 48 الكترون. غادي نمشيو الاقرب واحد لهادو قل منه. شكون اللي قل من 48 هنايا؟ هو 36. يعني غادي يعطينا الكريبتون. ها هي الكريبتون 36. مزيان. الوغ غنمشيو للكريبتون. باش كيسالي هاد الكريبتون ب4 بي و 6. فين راه 4 بي؟ ها هي، يعني غتمشي لنا هادي. دونك كتبقى لنا 5 اس و 4 دي. نكتبو بعدا هادو و 5 بي و 5 بي. مزيان. غنشوفو بعدا شنو عندنا. اس عندها جوج. دونك عندنا بعدا 36 نقصو منها 480. دونك شحال غتعطينا من الكترون هنايا؟ غتعطينا 12 هنايا ياك بعدا. الا زدنا جوج هنا واحد، يعني 12 الكترون اللي غادي يشدو. دونك هاد 12 نفرقوها هنايا. دونك غتعطينا جوج.
وتبقى لنا شحال هنايا 36 11 الكترون عفوا 11 الكترون وي 11 الكترون وي 11 دونك واحد هنا لا 12 الكترون دونك يعطينا جوج هنايا مشاو جوج دونك بقات لنا 10 هنا ولكن هذا راه ساتوري راه بلان دونك هذا راه عامر هذا دونك غير هنا في هذه الحاله وي بحال هاد ليكزومبل وي راه النيت راه ما غادي نديرو والو في هاد لوكا ولكن خاصنا نرتبو في هاد لوكا هذا الترتيب وصافي لا شحال نهضر ياك الكريبتون 30 دونك غنرتبو دونك غتولي 4 دي أس 10 أو 5 اس أو كاري مزيان ديما الصغير عاد الكبير لأن 4 5 دونك هذا هي الكتابة اللي كتسمى لو كونفيغوراسيون غيال مزيان الكونفيغوراسيون غيال جوج هاد الحالات والترتيب جوج حاجات هاد الحالة ديال دي والترتيب ركز فيهم مزيان الوغ دابا نمحيو وغادي نمشيو دابا لاخر حاجه وهي لا كوش دو فالونس لا كوش دو فالونس بحال كيقولك البروف اما حدد لي لا كوش دو فالون اما عطيني لي النومبر ديال الكترون اللي كاينين في لو كوش دو فالونس في الامتحان لا كوش دو فالونس سهله كتكتب لا كونفيغوراسيون الكترونيك داكشي اللي شاط راه يقدر يكون لا كوش دو فالونس ماشي غادي يكون لا كوش دو فالونس كاين الحالات فين ما يكونش لا كوش دو فالونس غنشوفهم ثلاثه د الحالات غندرسهم ونكونوا مزيانين ركز معايا مزيان لا كوش دو فالونس سي سامبل الحاله الاولى فاش زيد شوف عندنا نعطي لي زيكزومبل باش نفهمو مزيان عندنا ثلاثه د الحالات خاصنا نضبطوهم الحاله الاولى وهي حاله اللي كتكون بسيطه بزاف بحال اكزومبل زيد عطانا 9 يعني واحد الاطوم عندها 9 د لي زيليكترونات ياك النومبر دو بروتون كيساوي النومبر دو زيليكترون المهم الوغ بما ان عندها 9 د الالكترونات نشوفوا اقل من 9 د الالكترونات اللي كاينين في لي غاز هو الهيليوم يعني تعطينا الهيليوم ونكملوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالنا جوج اس وجوج بي مزيان الهيليوم عنده جوج دونك تبقى لنا 7 دونك جوج غتمشي شحال تبقى لنا 5 دونك ها هي 5 دونك هنايا سهله بزاف بما ان اللي ما بعد لي غاز غار مكتوبين في نفس النيفو انرجيتيك 2 ما عندناش مشكل بما انهم 2 هادو جوج هادو كامله فانها هي لا كوش دو فالونس هي لا كوش دو فالونس صافي سي تري بيان لا كوش دو فالونس هي جوج اس 2 جوج بي او 6 الا قلت لك اعطيني عدد لي زيليكترونات اللي كاينين في لا كوش دو فالونس تقول لي 5 6 7 تقول لي 7 لي زيليكترونات اللي كاينين في لا كوش دو فالونس سي تري بيان نشوفوا الحاله الثانيه هذه هي الحاله الاولى يعني فين ما عطاتك لا كوش دو فالونس نفس النومبر ما عندناش مشكل اجي الحاله الثانيه الا عطاتنا نومبر مختلفين اجي شنو غنديروا يعني الا كان اكزومبل زد كيساوي لنا 32 الكترون 32 شكون اللي قل 32 هو الارغون دونك سي تري بيان نكتبوا لا كونفيغوراسيون ديالنا عاديه الارغون ورا الارغون اشنو عندنا الارغون باش كيسالي لنا الارغون ب 3 بي فين راه هي دونك كتبقى لنا 4 اس 3 دي 4 اس 3 دي 4 بي سي تري بيان عندنا 18 الالكترون هنا دونك بما ان عندنا 18 الكترون هنايا دونك هادي جوج هي تولي 20 دونك شحال خاصنا 12 دونك هي جوج هي 12 دونك غتعطينا 10 هنايا وتعطينا جوج هنا احنا درنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ولكن ماشي غيال وهي خاصو يكون الترتيب صحيح يعني غادي نشدو هذا نرتبوه مزيان الارغون سي تري بيان دونك نرتبوه 3 هي نجيبوها هنا 3 دي أس 10 4 اس او كاري 4 بي جوج الوغ شوف معايا مزيان هذا عندنا جوج حوايج هذا اللي هنايا هذا 4 هذا كوش دو فالونس هذا داخل مع لا كوش دو غور مزيان شنو بقى لنا هذا اللي بيناتهم هاد 3 هذا 3 في 10 أس هاد 3 دي أس 10 واش غادي تدخل مع لا كوش دو فالونس ولا لا كوش دو غور شكون اللي كيقرر هذا وهو لا ستابيليتي ديال دي عامر كامل
يعني ساتوري يعني انه ستابل. بما انه عامر كامل يعني انه ستابل. بما انه عامر كامل يعني غادي يدخل في لاكوش دو غور. يعني الا كان عامر كامل غادي يدخل في لاكوش دو غور. تصور كانت 9 هنايا، كانت 8، كانت 7 اكسيتيرا، غادي يدخل في لاكوش دو فالونس. بما ان هذا عامر يعني ساتوري يعني انه ستابل، غيدخلنا في لاكوش دو غور. يعني هذه كاملها، هذه اللي عندنا هنايا دونك نجيو نقدروها، هذه اللي عندنا هنايا يعني 4 دونك من 4 تمحات، هذه داخله مع لاكوش دو فالونس. سي تري بيان. دونك هاد 4 مزيان، 4 اس 2 4 بي داخله في لاكوش دو فالونس، بينما هذه اللي عندنا هنايا فداخله في لاكوش دو غور، في لاكوش دو غور. سي تري بيان. نشوفوا الحالة الثالثة والأخيرة ونساليو الكور ديالنا. الوغ الزد اشنو كيساوي لنا؟ اكزومبل 23 مزيان. الوغ الزد كيساوي لنا 23. شكون هو اللي قل من 23؟ الارغون. نفس لا تكنيك 4 اس 3 دي. دونك هنا تكون عندنا جوج 4 شحال هي 20، غتبقى لنا 3 نحطوها هنايا. مزيان. واش هذه هي الكتابه؟ لا، نعتبروهم. دونك غتعطينا الارغون 3 دي أس 3 4 اس او كاري. اشنو قلنا؟ هذه هي لا كوش دو فالونس، هذه سي ان كوش دو فالونس، وهذه كوش دو غور. سي تري بيان. شنو بقى لنا؟ بقى لنا هاد الوسط هذا. شكون اللي كيحدد هذا؟ لا ستابيليتي ديال دي عامرة 3 دونك ماشي ساتوري، يعني غادي دخلنا مع لا كوش دو فالونس. يعني في هذه الحاله هذه اشنو غنقولوا؟ غنقولوا ان لا كوش دو فالونس هي هذه كاملها لا كوش دو فالونس، ها هي لا كوش دو فالونس. بينما هذا الارغون هو اللي غادي يكون عندنا لا كوش دو غور. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا ثلاثه الحالات اللي عندنا. سي سامبلومون بساط بزاف، خاصكم ضبطهم صافي. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي، نعطيو اخر اكزومبل ونساليو الكور ديالنا. يلا نشوفوا واش تعرفوا هادو. هانتوما خدموها نتوما نديروا التحليل ليها. دونك ها الزد عندها 26 اكزومبل. 26 شكون هو اقل من 26 وقريب؟ هو الارغون. دونك تجي تكتب لي الكتابه ديالو هو الارغون شحال عنده؟ 18. دونك ورا الارغون اخر حاجه عنده هو 3 بي او 6، يعني ورا 4 اس وكاري ها هو 20. بقات لنا 6 ديال الالكترونات. صافي 4 اس فين 4 اس؟ هي 4 اس. شكون اللي وراها؟ 3 دي كتعمر 10. دونك حنا عندنا 6. دونك غادي نرتبوهم نقادوهم. دونك غادي يعطينا الارقام. يعني هادشي بسيط بزاف، خاصك غير تضبط القواعد ديالك وصافي. اس او كار هادو كيتحفظوا لان كتعطيو في لا كيسيون دو كور. داكشي علاش كتبتو لكم مزيان. الوغ كنعرفوا ان هذا 100% كوش دو فالونس، وهذا 100% كوش دو غور. هذا كوش دو فالونس. بغينا نشوفوا هذا واش داخل مع لا كوش دو فالونس لا كوش دو غور. الوغ هذا ماشي ساتوري، دونك داخل مع لا كوش دو فالونس. دونك لا كوش دو فالونس ديال هذا العنصر هذا هو هذا كامل. يعني الا جينا نشوفوا النومبر دو لي زيليكترون اللي كاينين في لا كوش دو فالونس هما 6 7 8، هما 8 لي زيليكترونات. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الوغ بالنسبه حاولوا انكم تخدموا بزاف لي زيكزيرسيس. بالنسبه للناس اللي مشاكل معنا في العضله نخدموا جميع لي زيكزيرسيس اللي ممكن انهم يتحطوا في ليكزام منوعين اكسيتيرا. الوغ بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض مرحبا بكم. الثمن جد رمزي بزاف. الناس ديال الاس ان كنديروا معاهم ثمن رمزي بزاف. دونك نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في اخر حصه ان شاء الله، الحصه الجايه وهي اخر حصه في الشابتر 3 موديل كوانتيك.